شوفوا خوتي الحبيب، كيف بقى. شوف سي محط بصوص صح لا. تاخذي بقى هي تشي ايوا ويا ويا ويا. السلام عليكم خوتي، كي نتوما؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس مزيانين؟ نتمنى من الله اخوتي تكونوا بخير وعلى خير، وعشركم مبروكه والصحة والهنا وطويل العمر اخوتي. دخلني ربنا الحبيب هذا رمضان بالصحة والهناء، بس متمنينا يا خوتي حقا من الله للجميع يا ربي، ويسهل علينا سيدي ربي في اي حاجة. الحبايب ديالي والله يعاونكم والله يكافيكم، اللي كيشوفني واللي كيشاهدنا كامل داخل المغرب وخارج المغرب الحبايب، واللي معايا جديد واللي قديم جديد واللي دخل جديد. انا النهار صيفطوني من الشباكيه خوتي. عندنا خوتي النفع، النفع فين هذا شريناه، وهذا في الكاوكاو. هذه حبه الحلاوة ديالنا خوتي، هذه ما شريناهاش ديالنا طحناها. هذا الزنجلان، الخل، الزبدة والزيت، السكر على حسب الحلاوة. هذه هي الماء والزعفران شعره، هذا الاصفر البيضاء، هنا الجوزه والمليحه وواحد الغيرة خوتي. زيد المسك يا خوتي. لما خوتي كلشي عندنا بالعبار، عبرنا بكاس واحد، جوج د الكيلو فيها 10 كيسان. هذا النافع. كاس. كاس معبور. هذا ما نعرف يتصير، ما نعرف لا تصير شي. نقي هذا خالتي. هذاك مطحون مزيان. هذا كاوكاو خذي محمر، داك يبقى فيه شي حاجة. لا مطحون. هو يهبط. ها يطلع عنده مطحون مزيان. هذه حبة الحلاوة هذه ديالنا خوتي بالدار. شوف كيف هي زرقاء السوق، ما تجيش زرقاء بحال هاي السوق، تسمى تجي ديك الرومية. هذه هي ديالنا بلدية، واخا مطحونة والو يبقى ديك الزنجلان. الزنجلان. حتى هو كاس. كاس من الجهة. وهز لي فينا ظهرو كبارين. اخوتي نطلبوا الله خير. اما ما يلي يدو اخوتي واه. انا كوحي كيفاش جات عندي بنتي. ايوا وحنا هنا مجموعين. مرة اخرى ما انا كي شي حبيت تشربي، انا ما نعرفش يا اخي نشربي. انا نعرف. حتى اللوي هذيك اللي قلناها قبيل. ها الكوزه ملح، قبيصه ملح والمسك. هذه صفر بيض. صفر بيضاء. دابا باقي الزبدة. خلطوا هذا الشيء بعدا كامل. ها حنا خوتي جمعنا المقادير ديالنا كاملين. ناشفين. حنا نخلطوها وندخلوا داك الشيء مع بعضيته. ايوا والشباكيه ان شاء الله يا ربي تبقى بجود الله. العسل عندنا غدي طيب، جبنا شرينا العسل ولقيت العسل اخر طيب. جبت كيلو السكر ما نعرف هي برفيد العسل. والله الا جبت كيلو ونص د العسل لو زدت حاول شي حاجة طيب عندي بقى طيب. ونطلبوا الله خير اخوتي، وانتم معنا وحنا معكم، نطلبوا الله في الخير. الزبدة هذا باش مكلفة ان شاء الله تجي. هذا الخل المزهر. والمزهر والزعفران شعره. ايوا طلبوا الله خير. ما رمي يا اخي الفريقو، شو كان الفريقو هنا؟ لا باقا مزيان. ها ما عاد لا لا خلنا نشوفوه. لا باقا مزيان. ما نلقاها. بالحق وقع طرية شوف. طرية. ايش هاد الفلاش؟ من ايش هاد؟ باقا طرية بحال يلا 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 لقطناها من تحت الشجرة. طرية هذه كما زولناها. لا لا حقا شحال شبر فيها ما بان طرية شبر. كما زولناها قاها فسخه. انا الخير قواسيل دريره. انا كانت تبان لي كبيرة ويا ستيت وين. عندك هنا قناة محمد. ارى لم يا واحد الفويطه. لا هذا الثلج كيف الصال الفريق. شوف الثلج. شو ما مشى. والله لم السحطر ديالها وكلشي. شوف اخوتي الحبيبة كيف اني بقى. شوف سي محط بصوص صح لا. تاخذي بقى هي تشي ايوا ويا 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 الشهيخ ولا نساو ناكلو شي وحده. باقي المغرب. المغرب. لا شبر واش نفتح وحده. ارى لم يدي بطا. راح الطبيصه نقي الطبيصه. ها الشبيكه. ها هي ها هي العسل على العسل. معسله يا. معسله ولكن باقا مثلجه. باقا باردة. فاطره وسيم. شوف طيح راه مش باكل الكرموس. الكرموس في الفريق واخذ يلقى مزيانه. لا صاير. الله عبيدهم على السوق. الصحة ديالها بكلشي. هذه ردوها للنبيره. ساو خنقوا عفس لي وقيله. شوفوا خذي كيفاش بقى. ردوها لتين. شدوا لها الفرية لقيها في الشبكة الفريق. وها البيتزا ديالنا خوتي والحويج العصير ديالنا والحريره واللي كتب الله. والله خير اخوتي، الله يسهل المصعب. واش تنفس 56 دقيقة. ناخذ نصوموا ماشي. نصوموا على بطننا، الانسان اللي صاب باش ياكل. ما ربي يا خوتي عندنا المهم عاونا شويش ما حدثنا voilà، هذه سلقناها وهاكا كنا كاملين يخدمونا، هذا عاون. شبرا. هذه تجي للمزيان، زعما الماكينة نعاون شوش حتى من اليد بحدو اليد لنا. وين الحبايب؟ رمضان الشهويد، رمضان هو هذا رمضان الحبايب جايز، وكل واحد نمكاق ولا يونس وها راسو الحبايب، وكل واحد عنده الرزيق ديالو في دارو. ورمضان بالبركة، ورمضان بالرزيق، ورمضان مبروك، وكل شيء ديالو صلى على النبي. من يدخل شهر رمضان يدخل بخير وخميرو، الحمد لله، اللهم لك الحمد. الانسان الحبايب كل واحد كيفاش شنو. انا والله خوتي ما نبغي نصور زعما صراحه، كل واحد عنده ما يكفيه، حتى واحد ما هو بلا شي، حتى واحد ما ياخذ يدير. ما بغيتش نظهر ديك الشيء الماكلة وديك الشيء، عجبني نمشي للخلا الطبيعه، نصور في الخلا والماكله. والله اخوتي الحبايب ما بقى يعجبني نصور الماكلة الصراحه. الله، واحد عنده، واحد ما عنده شي، واحد الله يكون في العون يشتهاها، واحد مريض، واحد الحبايب كيف النوم. وسمحوا لنا خوتي الحبايب، والله يعاونكم ويعاوننا ويعاون امه سيدنا محمد. انا فيك واحد عنده شغله ديالو في دارو، واحد عنده رزيق ديالو في دارو. ورمضان مبارك، الصحة والهنا وطويل العمر الحبايب، الله يطول العمر بالحسنة يا رب. جبرتوني يا خوتي ديه مقلي، هذا الشباك ديالي نبقى نهز السلك. خوتي عندنا في الزنقة نقليها، الشباكية قضي حاجة وها خوتي الحبايب، ماشي ما كيقول قال لك عنده عينو ما رغب عليك، قضي حاجة وقبلوا علينا. ها برا الحبايب في الزنقة، ما داخل ما كيقولها برا غرق الهواء. أما الحبايب صايم، وانتم تعرفوا اخوتي الحبايب ما هيدا. قلنا نقيو شي بركة اللي كتب الله. الحاجة خوتي ديالك ماشي هي الحاجة السوق، اي والله الحاجة ديالك اخوتي لقيها كنقول عينك عليها وقيها على الطبيعة ديالك. والسوق مزيانة، سوق الحسرة الحق. ماكينة باقا لي خوتي مركب، باقا ما سالي، باقي لي واحد شوية شوية حتى الشيء هادي سيد نشوفها. ايوا خوتي الحبايب قضيت، تقول خديجة ديالي الله يرضى عليها، قضي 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 حاجة. نجيب من هنا وقيها هنايا، جبت الكسكس قدامي والزنجلان ها هو فين هو فيها المسل ديالي هاي والزيت ها هو. ايوا حنا ماشي زعما نتلاقاو. ايوا الحبايب الله تعالى وبركة خرج علينا هالشهر بالصحة والهناء وطوال العمر. اخوتي الحبايب حنا نصوموا لله، ما نصوموش على بطمانه الانسان على شهوات الدنيا.